هاد البروكيز مستحيل ما يعجبكمش وتجربوه وما تعاودوش شحال من مرة، يتقاطر بالبنه ومشمخ لداخل، ما حش يجيكم ناشف. وصفه بزاف هايلة وزيد بزاف سهلة، تنجح معاكم كامل. نخدموا اول حاجة طبقه الكوكيز. عندي 50 غرام زبدة نذوبوها، كي تذوب وتدفى نخلطوها مع ربع كاس سكر، la vanille، رشه ملح وحبه بيض. نخلط كلش وما نكثروش قسم يذوب السكر. كاس فرينه 160 غرام وملعقه كبيرة نشا اختيارية، نص ملعقة صغيرة خميره الحلوى ونص ملعقة صغيرة بيكربونات الصوديوم، وفي الاخير قطع الشيكولا. نحطوها على جهة ونروحوا نديروا طبقه البراوني. فيها 200 غرام شيكولا خلطوا بين السوداء وبالحليب مع 150 غرام زبدة، ديروهم يذوبوا من بعد يدفاو. وهما يدفاو نجيب 3 حبات بيض مع 150 غرام سكر، حوالي كأس إلا ربع. نخلطهم بالخلاط الكهربائي حتى يبيض الخليط ويتضاعف، وهذا النقطة مهمة. نزيد لهم خليط شيكولا اللي يكون دفا، ما ديروهش سخون، مع 120 غرام فرينة، حوالي كأس إلا ربع. نتوما ديروه حتى يولي قوام ثقيل شوية. ملعقة كبيرة كاكاو أسود وملعقة كبيرة كاكاو بني وملعقة صغيرة خميرة الحلوى. وهكذا نتحصلوا على هذا القوام. نفرغوه في قالب 23 على 23 سنتيم ولا كبير عليه شوية. راح يطيب من 25 حتى 27 دقيقة على 180 درجة من تحت فقط يطيب، وكنت حطيته في الدرج الوسط. إذا ما عندكمش four ventilé عادي تقدروا تطيبوه وبصحتكم.